Toujours معكم سيد في قناة تربية الحسون والكناري ال rossignol. خوتي بسم الله ما شاء الله، اسمى مشوش. هذه راهي شوية سلاطة خوتي، يعني خس كما نقولوا هنا، parce que ياكلها ساعة ساعة نعطيه شوية. ان شاء الله لا كتب ربي puisque انا c'est la première fois نخدم ال rossignol، هو صغير هكذا. ان شاء الله لا صدقوا كما نقولوا نجحوا لي ان شاء الله. يا قدم عندك طيح، اذا كتب ربي ونجحوا ان شاء الله نعطيكم البرنامج تاع الغذاء اللي كنت تستعملوا. وبرنامج والله خاوتي جد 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 سهل، ماشي تابع، جد سهل باذن الله. ادعوا لنا برك خاوتي ننجحوا في هاي. افتح افتح بشوي صح. هذه راهي سلاطه خاوتي كيما قلت لكم. هذا la vidéo ان شاء الله مع الوقت نحطوه، ونزولا عند رغبة المتابعين، parce que حطيت انايا فوطو من قبل في la page وقال لك شاك توكل فيهم، قلت لهم ندير لكم vidéo mais ماشي دركا bien sûr، parce que مع كل احتراماتي للجميع والله رانا عائلة، mais خوتي العين وحق. donc البنادم يحاول كيما نقولوا يقدم الاسباب. وما جبتهمش صغار صغار كي كانوا في العش، يعني مولا يومين ولا ثلاثة كانوا فاتحين عيونهم، تما على بالهم بلي كانوا في العش وديتهم من عند امهم. كيفاش دوك ولاو يحلوا فامهم وقبلوني، هذه ثاني نقول لكم عليها ماشي مشكل، نقول لكم كيفاش تعاملت معاهم باش ولاو ياكسبتيوني ويحلوا فامهم وياكلوا من عندي. ايوا طحت خابرك خاوتي، parce que راني في محل العمل، الله يبارك راني في محل العمل، c'est pour ça. ادعيونا ربي ان شاء الله يبقاو حيين ونعطيكم programme، parce que c'est la première fois نتعامل معاهم. وكي سقسيت وروشارشيت وش هي المأكل تاعهم، يعني لقيت الامور معقدة خلاص. انا ما مشيتش على المنهاج هذاك تاع التعقيد. بالك راهم مازال ما ولفونيش bien bien، donc شوية نتعب معاهم باش نوكلهم. L'essentiel خوتي باذن الله معكم سيف، و toujours ان شاء الله خوتي والله اي حاجة، يعني قلت لكم من قبل في les vidéos ديالي، اي حاجة نقدر عليها ولا معلومة سواء اضافية ولا مش اضافية، ولا المهم تكون مصداقية 100%، والله ما نبخلكم فيها. هذه قلت لكم سلطة خصها، هاني ندير شوية هنايا، هاني ندير لهم ناكل فيهم. ودوك نقول لكم معاك كيفاش اكتشفت السلطة هذه، انا ما عمباليش بلي ياكلوها. دوك نحكي لكم صرا لي cas وتحتمت عليا السلطة هذه ولقيتهم ياكلوها. وش مشكلتهم يعني راهي صعيبة صعيبة جدا جدا، التعامل معاهم والله غير صعب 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 جدا خوتي. Mais معليش ان شاء الله نوصلوا وين بغينا ونوصلوا لكم المعلومات اللي انا حاليا رانا في التجارب. Bon انا la vidéo كي نحطو لكم هذا تما، يعني راني فت المرحلة اللي راني نهضر فيها دوكا، تما بواحد الشهر ولا باش نحطو، ولا 20 يوم ولا 20 يوم هكذا باش نحطو la vidéo هذا هكذا. اخواني بالتوفيق، وسمحوا لي والله راني مريض، تما راني نهضر برك ما على باليش الهضرة موزونة ولا non. Donc خوتي سمحوا لي وخلاص هكذا خوتي. هاي normalement راهي انثى وذكر هنايا، malgré انا الحق وربي احساسي اللي قال لي انثى وذكر. سلام.